وبين صراعات الحياة وشحوب شمسها وغليل حرها، هنالك كانت بين الأتربة مزهرة يورق من نبت أرضها جيل بعده جيل، تبث بين كل عمر لهم وصايا أم حنون تعلمهم أن عدوهم قد امتلأ جبنا، تهمس بين حناياهم أن الله يمهل ولا يهمل، تملأ قلوبهم حماسا ترسم لهم أمنيات أن الشهادة هدفكم، تلك هي فوق الشرف وسأصبح غدا لألقاك، وذلك القيد الحديدي سينصهر ووحدة إسلامية تنبض هناك. أتسمعين سوريا بجوارك تهتف؟ أنصتي جيدا، اقترب صوتها، إنها تصدح الله أكبر. أكبر من آلامنا وخوفنا، أكبر من سجون هتكت أعراضنا، وإخوة عذبوهم فتعذبنا. سينطلق المسلمون معلنين فتح بيت المقدس، لقد أعيد المجد يا فلسطين، أوليس ربنا على كل شيء قدير؟ إذ قال: حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا. استعدي للاحتفال ولتفسح المجال لهؤلاء المسلمين، شيوخا ورجالا وصبيانا يا فلسطين، واسمعي في جوف الليل دعاءنا وارقبي دموعا انهمرت لأجلك يا روح الإسلام. باب الكريم سبحانه يتسع لكل شيء لتصبح غيمة تنهمر بإذن الله. سأربط أحزمتي وأستعد ليوم النصر، فارتقبيني هناك في الأقصى مبتهجة باكية.